ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة الا بالله. اللهم إني أسألك سلامة سكرين وعافية للجسد وغفرة للعلم وبركة للرزق وتوبة قبل الموت ورحمة للموت وموضعة بعد الموت. اللهم حولنا لنا في كفر الموت والنجاة من النار والعفو إلا في قبل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا.